السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ميدو من قناة كرتون ايموجي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وحشتوني جدا بجد. طبعا زي ما قلت لكم ان في سلسلة جديدة في القناة، هي عبارة ان انا بلخص الكرتونات. كل فيديو بيكون عن حلقة وبدي رأيي فيها في الاخر وتقييمي ليها. والنهارده هنبدأ في تلخيص سلسلة كيف تروض تنينك. طبعا انا لخصت الفيلم الاول من كيف تروض تنينك، هتلاقوا الفيديو محطوط لكم فوق، تقدروا تشوفوه بعد الفيديو ده. وبرده كنت مرتب لكم ازاي تتفرجوا على السلسلة كلها بالترتيب في فيديو تاني، اتمنى برده انتوا تشوفوه بعد الفيديو ده. المهم النهارده هنبدأ بقى في سلسلة تنانين فرسان قرية بيرك الحلقة الأولى. يلا تابعوا الفيديو. بتبدأ الحلقة باستعراض قرية بيرك من الأعلى، وحازوكا بيتكلم وبيشرح إن من آلاف السنين والفايكنج كانوا دائما ضد التنانين، وكانت هناك معارك أسطورية، وفي أحد الأيام تغير كل شيء. وهنا هو يقصد اليوم الذي قابل فيه أبو سن، وبيظهر حازوكا وأبو سن وهما بيطيروا بسرعة كبيرة جدا. وقال إن الناس بدأت تقتنع إن بدل من محاربة التنانين ممكن إنهم يروضوها ويدربوا التنانين كمان، لدرجة إن العيش معاهم، وده يعتبر تغيير جذري لأن الفايكنج في بيرك بيمتازوا بالعناد. كل هذا الكلام وحازوكا وأبو سن يقومون كالعادة بحركات بهلوانية، وبعدين بيروح يقابل الفريق على صخرة، وهم أستريد ومخاض جارف وزعنف والتوأمان شكس شكل وخشن شكل وتنانينهم. وحازوكا بيقول من مستعد لمسابقة أفضل خدعة، وهي عبارة إن كل واحد بيقدم خدعة مع تنينه كحركة جديدة مثلا مختلفة عن باقي التنانين. المهم وبيقول مخاض جارف إن هو هيبدأ، وزعنف بيكون عاوز يبدأ، لكن مخاض جارف بيصر، وأستريد بتسخر منه وتقول له هيا يا طفل في العاصفة ابدأ. وفعلا مخاض بيقول إن هو هيفاجئهم، وفعلا خطاف ناب اللي هو تنين مخاض جارف هو اللي بيسيطر على كل حاجة، وطار بسرعة كبيرة جدا وعشوائية، وكأنه هو أيضا بيسخر من مخاض جارف. ولما بيرجع للصخرة بيكون متفاجئ إن هو مازال موجود أصلا، وبعدين على طول يعود للغرور ويقول بالطبع أنا حي. وهنا يأتي دور زعنف ومقبضة لحم، وكل اللي بيعملوه إن هم بيطيروا ببطء شديد حوالين الصخرة، وده غالبا أفضل حاجة بيعملوها. وبيجي دور توأمان وبيتشاجروا على مين سيبدأ، وحازوكا بيخبرهم إنهم نفس التنين، وطبعا بسبب غبائهم مش بيعرفوا يسيطروا على التنين وبيخبطوا في كل الصخور، لكن في النهاية التنين بينقذهم وبيرجعوا للصخرة ويكونوا عايزين يجربوا تاني. لكن أسر بتقول إن ده دورها، وبتقول لحازوكا دون ملاحظاتك، وبتبدأ بالحركات، وهي أول شيء نقطة الزيت، وهي عبارة عن الطيران بسرعة فوق الماء وقطع الماء بالزيت. ثانيا الدوران السريع في الهواء، ثم دوامة تصاعدية وهي الطيران بسرعة ثم الصعود عاليا في السماء، ثم عادت للصخرة مرة أخرى، والكل منبهر وعجبهم الخدعة. ومخاض جارف بيقول لها ممكن تعمليها من غير تنينك كسخرية. وبيجي أخيرا دور حازوكا وأبو سن، وحازوكا بيقول كده أصبح معروف ما يجب فعله. وتبدأ خدعة حازوكا وأبو سن، وهو أول شيء القفز والدوران في السماء ثم النزول بسرعة للماء. وبعدين حازوكا بيفتح زي لأبو سن وبيطير بسرعة فوق الماء، مما يجعل الماء ينقسم على كلا جانبي أبو سن، وده بيبقى منظر جميل جدا وبسرعة فائقة. ثم بنفس السرعة يعبر من خلال فتحات الصخور الصغيرة، ودي تعتبر حاجة صعبة جدا ومش أي تنين يقدر يعملها. وعند الصخرة معينة حازوكا بيقفز ويجري على الصخرة، وأبو سن بيطير من تحت الصخرة، ثم يقفز حازوكا وأبو سن ينقذه، ثم بعد طلقات البلازما في السماء ويعبروا من خلال تلك البلازما، والكل بيقول انهم ما زالوا الافضل. وحازوكا بيقول لابو سن قد فزنا مجددا و200 مجددا. اسم الحلقه اكاديميه تدريب التنانين، وركزوا في الاسم ده كويس لان هنحتاجه في الاخر. بيعود حازوكا وابو سن لقريه بيرك، وبيقول ان صحيح الناس بيقول ان الحياه بقت افضل منذ التعاون مع التنانين، لكن التنانين تظل تنانين، كانت تتصرف كطبيعتها، تتسلق المنازل وتاكل الطعام واشياء كثيره. وحازوكا كان يتحدث مع نشارة ودالو، واخبروه ان رغم ذلك الا ان هذا افضل من ايام قتال التنانين، وبيكونوا مجهزين سمك لوالد حازوكا رزين. لكن تنين الرعب المرعب اللي شرحته في فيديو شرح تنانين كيف تروض تنينك بياخد السمك. وحازوكا بيقول ان القريه كلها تستطيع تقبل الجيد مع السيء، لكن هناك شخص واحد لم يتقبل وجود التنانين اطلاقا، ومستعد فعل اي شيء لطرد التنانين من القريه، والشخص ده هو فتر. الشخصيه دي على فكره هتكمل معانا لحد نهايه الموسم ده، وهتبقى شخصيه محوريه كبيره جدا. المهم يظهر فتر وهو نائم، وهناك حركة غير طبيعية وقوية جدا خارج منزله، وبيسقط فأس من السقف وكاد أن يصيب طفيلي، وهو حيوان الأليف لفتر وهو خروف. واللي هتلاحظوا في الكرتون ده إنهم اهتموا بكل شيء إلا اختيار أسماء جيدة للشخصيات. المهم ويخرج يشوف في إيه، ويجد أن تنين من فصيلة الجرونكل نائم فوق بيته، وأيضا أكل محصوله، ويقول كان علي أن أدرك ذلك أنها التنانين. وبياخد خروفه وبيروح لرزين، وبيكون رزين وجوبر بيخزنوا الطعام والسمك خصيصا لأن موسم الجليد
جليد قادم، ولو ما تعرفش إن قرية بيرك غالبا ما فيش فيها صيف، فيها 9 شهور ثلجية وبرد في ال3 شهور الأخرى. المهم جوبر ورزين عارفين إنه جاي يقول شكوى جديدة، لكن رزين بيقول له مش وقته، وفطر بيقول له إن التنين مش مؤهلة تعيش وسط الناس. وجوبر يقصف جبهته ويقول له ولا أنت أيضا، ومال أنت فاكر إحنا بنينا بيتك بعيد عن القرية ليه؟ وبيرد فطر ويقول له اسخر كما تشاء، لكن خلال ذلك التنانين تسبب الفوضى، وهنا القرية تجتمع وتقول أن فطر محق. وفطر بيقول إن التنانين السبب في عدم نومي، وسببت أن هناك هالات سوداء في عيني. وجوبر للمرة الثانية يقصف جبهته ويقول له نعم هو قبيح جدا. فطر بيفضل يقول الكلام والقرية تغضب أكثر وأكثر، وفطر يقول لرزين ضع هذه التنانين في أقفاص وإلا التنانين هتسبب الفوضى أكثر وأكثر، والجميع يوافق على ذلك. وحازوكا بيتدخل وبيقول إن التنانين مش قصدا إنها تكون شريرة، لكن هي تفعل مثل الحيوانات. ورزين بيقول لفطر لو في مشكلة أنا هحلها، وفطر بيقول له مشكلة دي مشاكل، أنا بتكلم بناء على القرية وليس أنا. والجميع غاضب واتفقوا مع كلام فطر. وينتقل المشهد إلى بيت رزين، وكان معه جوبر وأبو سن، وكان رزين غاضب جدا ويقول لن أسمح أن أترك التنانين تأخذ القرية وتفعل بها ما تشاء. ورزين يقترح وضع لافتات في المدينة، وجوبر بسخرية يقول للتنانين، فرزين يخبره أكيد لا للقرية، وجوبر يخبره أن الفايكنج لا يحبون القراءة. ورزين يقول طيب إيه رأيك نعمل شبكة كبيرة ونلفها حوالين المدينة بحيث أن يمنع التنانين من الدخول. فجوبر يخبره أنك يا رزين مدرك أنها تخرج النيران، يعني قصده أن النيران تقدر أنها تحرق الشبك ده. ورزين يقول أعرف، لكن ربما فطر كان على حق. وأنا حازوكا بيقترح أنه يتولى المهمة، وبيقول أن لو في حد يقدر يروض التنانين فهو أنا. لكن بسخرية رزين يخبره أنك لست رجلا بعد يا حازوكا. حازوكا بيقول له لن أصبح رجلا لو لم تعطيني الفرصة يا أبي. ويضطر رزين أنه يوافق ويخبره أن فرصتك هتبدأ من بكرة. وفي الصباح اليوم التالي بيظهر كالعادة فوضى التنانين في كل مكان، وبيقول أن الأمر محتاج تعديلات كتير. وبيروح لأول تنين وبيكون من فصيلة الأفعى المميتة، وكان عايز ياكل الخبز، لكن حازوكا بينجح أنه يروضه. لكن فجأة يشتت التنين بسبب أن تنين آخر من فصيلته الجرونكل كان يطارد بعض الفراخ والخرفان. بتكون في معركة برضو بين تنين أفعى مميتة أخرى ضد الكابوس المرعب، واستخدموا نيران وتسببت في بعض المشاكل للحيوانات. وحازوكا بيطلب من أبو سن أن يوقف تلك المعركة وهو يحل باقي المشاكل، لكن سرعان ما الفوضى تسوء أكثر وأكثر وتعم في جميع أنحاء القرية. وبيظهر باقي الفريق وبيكونوا بيشاهدوا حازوكا من الأعلى، ومخاض جيرف بيسأل ماذا يفعل، والتوأمان بيقولوا إنه بيساعد التنين في الفوضى، وده شيء رائع جدا وهم مبسوطين قوي من ده. وحازوكا فشل حرفيا في كل شيء، وأستر بتقول إنه بيحتاج لمساعدتنا، والفريق بيوافق على مساعدة حازوكا لكن بعد الاستمتاع قليلا ببعض الفوضى. المهم حازوكا بينجح إنه ينقذ الحيوانات، وحازوكا بيعود للمنزل في المساء بيكون حزين جدا على اللي حصل. بيقول لأبو سن إن كل شيء يؤلم حتى قدمه الاصطناعية. وهنا أسترد بتظهر، وأبو سن بيشفق على حازوكا، وأسترد بتسأل حازوكا كيف كان يومك، وبيكذب وبيقول إنه كان يتمشى فقط مثل باقي الأيام. وأسترد بتقول له إنهم رأوا حازوكا وعرفوا إنه كان بيحاول يروض التنانين، لكن الغريب إنك ما زلت صامدا. وهنا حازوكا يسكت على السرير وقال لها هحلم بتلك الفوضى لشهر كامل. لكن فجأة رزين بيكون غاضب جدا وبيقول لحازوكا ماذا حدث، والفوضى أكثر من السابق. وحازوكا بيقول إن الأمر في ظاهره يبدو سيء، أسترد بتقول إنه فعلا سيء، لكن حازوكا بيقطع الكلام بسرعة ويقول إنها مجرد مرحلة أولى في خطتي الرئيسية. ورزين يهدأ قليلا ويتفاجأ أن حازوكا لديه خطة. وحازوكا يكمل في الكذب وبيقول نعم لدي خطة كبيرة ومعقدة، وبيقول لسه في رسومات وأشياء سوف أصنعها. ورزين يخبره أتمنى أن تكون صادقا، لأن فطر حرض سكان القرية مرة أخرى، وإذا لم تتحكم بهذه التنانين فسوف تعود المعارك مرة أخرى ضد التنانين. وأنا حازوكا بيطمن أبو سن ويخبره إن لا أحد سوف يقترب منك يا صديقي. وأسترد تقول هل أنت جاد؟ أنت مدرك أن هناك آلاف الملايين من التنانين وأنت واحد؟ أتمنى حقا أن يكون لديك خطة. وتاني يوم حازوكا بيجمع الفريق في حلبة صراع التنانين التي كانت تستخدم سابقا في إنهاء التنانين. المهم الفريق بيكون مستغرب وبيقول أنت مدرك أن أنت بتعمل إيه يا حازوكا؟ وحازوكا بيقول ده كان في الماضي، لكن الآن هم أصدقاء. لكن أسترد تقول أن التنانين متوترة جدا، وزارف بيقول أن مقبضة اللحمة تتذكر الماضي، خصوصا أنها فقدت قريبا هنا. وأسترد تقول باستغراب لحازوكا مذهل أن أعطاك رزين الحلبة. وحازوكا بيقول هو مذهل فعلا لو كان فعل، لكن هو لم يفعل، وهذا أمر آخر يجب أن لا نتحدث عنه يا أسترد. وأسترد تعترض وتقول أنهم لا يستطيعون فعل ذلك دون علم رزين. وحازوكا بيهرب من الحديث ويقول أنت الآن تتكلمين في موضوع كنا أننا نتحدث عنه. وحازوكا بيقول أيضا للفريق أن التنين خرجت عن السيطرة وعلينا ترويضها لكي تعيش معنا بهدوء، وهي لا تستطيع فعل ذلك دون مساعدتنا. والتوأمان بيقولوا إذا علينا مساعدة التنين في الفوضى، وبيقترحوا كمان إزاي إنهم يثيروا غضب التنانين جدا. وحازوكا بيتعصب وبيقول إن الأمر جاد، لأن فطر لن يهدأ حتى يرحل التنانين، وأنا لا أعرف ما شعوركم في هذا، لكن أنا
أرفض هذا الموضوع. المهم التوأمان بيعتذروا. هنا يبدأ حزوقة في شرح الخطة. أول شيء هي أن التنانين تأكل أي شيء في طريقها، واشرح الأمر مع أبو سن عن طريق أنه أمسك خبز وأبو سن جاء ليأكله. فحزوقة بيقول عندما ترى التنين يأكل شيء ليس من حقي فقوموا بحق رقبته وزقني من أسفل. وهنا فعلا أبو سن تلقائيا بيترك الخبز. الحركة دي ظهرت في فيلم كيف تربي تنينك الجزء الأول. المهم يقعد مخاط جرف ويقول لا ده مناسب بس لك ولأبو سن، لكن أنا وخطاف ناب لدينا طريقة مختلفة وهي يعطي الخبز لخطاف ناب ويخبرهم لو أنا عايزه أخليه يتركه فأنا أقف بجانبه وأصرخ أترك هذا. وفعلا خطاف ناب يترك الخبز ويمسك مخاط جرف، والتوأمان بيقولوا يجب مساعدته، وأسر تقول نعم. لكن بعد لحظة حزوقة بيقول إن عندنا تدريبات كثيرة ومعا هنجعل التنانين تحت السيطرة، والكل بيوافق وبيكون خطاف ناب لسه ماسك مخاط جرف وبيقول ممكن حد يقوم بحركة حق الزكن تلك التي قالها حزوقة، لكن الجميع يذهب ويتركه. المهم انتقل المشهد إلى القرية والفريق مستغرب أن اليوم لا يوجد فوضى مثل المعتاد وأن التنانين أصلا مش موجودة، والكل يلقي النكات. لكن حزوقة بيقول لو التنانين مش هنا إذا أين هي؟ ولم يكمل الجملة حتى سمع صوت نيران التنانين. نرى دخان متصاعد من الناحية الأخرى من القرية، وأسترد تقول حدسي يخبرني أنه من هذا الطريق، ولما بيروحوا بيكتشفوا أن التنانين أكلت مخزون الأكل كله اللي في القرية. المهم ليست تلك هي المشكلة الوحيدة، المشكلة أن حتى تنانينهم كانت معهم زي زوبعة وخطاف ناب. ورزين بيكون غاضب جدا وبيقول كده لم يتبقى شيء الموسم الجديد. وفتر يخبره لقد حذرتك يا رزين لكنك لم تستمع لي، وجعلت فريق من المراهقين يتولوا الأمر ويجب التخلص من التنانين. وحزوقة يخبر رزين أنه كان يمشي على الخطة وكانت ستنجح. ورزين بيقطع كلامه وبيقول ازاي أثق في سيطرتك على التنانين وأنت أصلا لم تسيطر على تنينك. والمفاجأة أن أبو سن أيضا شارك مع التنانين وأكل مخزون السمك. وحزوقة بيتفاجأ ورزين بيقول لدال ونشارة أنهم يجب أن يجهزوا المراكب، يجب أن يعمل رحلة صيد أخرى، ويخبروه أن فات الوقت يا رزين لأن استغرق الوقت 6 أشهر لجمع تلك الكمية. ورزين يخبره لا تقول أن الوقت قد فات، يجب أن نحاول. وبيخافوا وبيوافقوا بسرعة. وحزوقة مازال يحاول مع رزين، لكن رزين بيخبره أن انتهى الأمر، التنانين أكلت المخزون وضرت الجميع من الليلة وريدها كلها داخل الأقفاص. وفتر يصير غضب القرية مرة أخرى ويخبره أن هذا لا يكفي، يجب أن ترحل التنانين من القرية كلها، والقرية كلها توافق على ذلك. ورزين يقول معك حق يا فتر، الليلة ستكون في الأقفاص وغدا حزوقة سوف يخرج التنانين خارج الجزيرة. وبيعتذر لحزوقة والفريق كله بالليل بيكون زعلان على أنهم مضطرين يتركوا التنانين خارج الجزيرة ويفضلوا يراجعوا ذكرياتهم مع التنانين وكيف أنهم لا يستطيعون العيش من دونهم، وبيذهبوا لوضع التنانين في الأقفاص. وحزوقة بيقول أنا لن أسمح بهذا، أبو سن أفضل صديق على الإطلاق. وهنا فتر بيقول بسخرية أبو سن أنا أفتقدك كثيرا. عارف يا حزوقة أنت أخطأت في كونك صدقت أنك ممكن تدرب التنانين. وبيقول له جملة هي التي سوف تقلب تفاصيل تلك المشكلة. الجملة هي على التنين أن يتصرف كتنين، هذه فطرتها والفطرة دائما تفوز. وأنا بصراحة في رأيي إن هذا الشيء الوحيد الذي أتفق فيه مع فتر. المهم أبو سن بيكون غاضب جدا، وبعد ما خرج فتر الرياح الشديدة أغلقت النيران التي يستخدموها في الإنارة والتدفئة. وأبو سن بتلقائية يطلق طلقة بلازما ويشعل النار مرة أخرى، وبذلك تضيء المكان مرة أخرى. وأنا تشكر أحد سكان القرية. وهنا حزوقة بيقول أن فتر على حق، ويخرج هو وأبو سن ويبدو أنه فعلا الآن عنده خطة. وبيكون الفريق بيودعوا تنانينهم بحزن شديد، لكن يظهر حزوقة وأبو سن وبيقول لا تغلقوا تلك الأقفاص، وبيفتح الأقفاص مرة أخرى وبيقول إن ده مش هيحصل. والفريق بيفرح، وأسترد تسأل هل غيرت رأيي يا رزين أم أنا أتصرف دون علمي مرة أخرى. وحزوقة بيقول أحدهما، ويخبرهم بجملة أن على التنين أن يتصرف كتنين، هذه فطرتها وأن علينا التعلم كيف نستفيد منها. وبيوافق الفريق، وتاني يوم بيكون نشارة ودالو بيصطادوا، لكن للأسف الشباك فارغة لا يوجد سمك. وهنا بيظهر حزوقة وأبو سن وخطاف ناب ومخاط جلف. وحزوقة بيقول لمخاط أعد لنا العشاء، وبينزل خطاف ناب بسرعة كبيرة جدا في الماء لدرجة أن النشارة أعتقد أن التنين تهاجمه. لكن الفكرة أن خطاف ناب بينزل بسرعة في الماء ويسبح خلف السمك بحيث أن السمك كله يدخل الشبكة، وده اللي حصل فعلا. وبيشكروا التنين كده أول مشكلة اتحلت اللي هي المخزون اللي خلص. وحزوقة بيقود أسترد وزعنف إلى مزرعة فتر. وهنا الخطة أن زوبعة يحرث الأرض، وده أمر شاق جدا. لكن بالنسبة لزوبعة فهو أمر سهل جدا عن طريق الأشواك التي في ذيله. ووراء زوبعة على طول حزوقة وأبو سن بيرموا البذور. معلومة على السريع كده، في النسخة المدبلجة حصل خطأ حيث أن زعنف أخطأ في اسم تنينه حيث قال لها فتر بدل من مقبضة لحم. المهم حزوقة بيقول لفتر ابتسم وفرت عليك 3 أشهر من العمل، وكده تاني مشكلة اتحلت اللي هي الزراعة. المهم بيظهر في الغابة والتوأمان بيطاردوا الحيوانات التي تركت القرية ويعودوها مرة أخرى، وأيضا أبو سن وحزوقة عن طريق طلقات البلازما ويوجهوها لمكانها داخل القرية بحيث إنها تمشي عكس طلقات البلازما. وفعلا كده المشكلة الثالثة اتحلت وهي هروب الحيوانات. المهم الفريق بيكون فرحان جدا، وأستر
بتسأل حزوقة كيف عرفت أن هذا سوف ينجح، ويخبرها لأنها تنانين وتتصرف كتنانين وعلينا فقط التصرف معها وليس ضدها. وبيقول عارفين مين اللي يجب أن أشكره؟ يقصد فطر، لكن لم يقولها لأن فجأة فطر يحضر رزين ويخبره أن التنانين لم تخرج من القرية مثل ما وعدت. ورزين بيكون غاضب وبيقول إن هذا ليس ما طلبته، وبيذهب هو وجوبر لحلبة صراع التنانين، وبيكون وضع التنانين في الأقفاص والفريق بيكون في انتظاره وبيكونوا قلقانين جدا. ورزين بيقول لهم أنتم جميعا خلفتوا أوامري وسوف يكون هناك عواقب لده. وأستر بتقول لحزوقة أخبرتك أننا سوف نعاقب، أنت لا تستمع لي أبدا. وهنا يظهر موقف شجاع من حزوقة ويخبر رزين أن كان أحد سيعاقب فعاقبني أنا. ورزين يرفض وبيكمل لأنكم كلكم اشتركتوا في هذا العمل. وفطر بيكون بيشاهد الموقف وبيكون مستمتع جدا. وهنا رزين بيعرض الأشياء التي فعلها الفريق، أنهم أخذوا الحلبة بدون إذنه ولم تضع التنين في الأقفاص بدون موافقته. ولذلك وفجأة بيقطع جوبر وبيقول أنكم ستحصلون على أكاديمية تدريب التنانين، وده اسم الحلقة بالمناسبة. والكل بيتفاجأ ورزين بيقول إنه كان عايز هو اللي يقول لهم ده. والفريق بيكون سعيد جدا. وجوبر مرة أخرى يخبر الفريق بالجزء الثاني من الحديث إن أنت قد إيه فخور بيهم. وفعلا رزين يخبرهم أن لكم ما قاله جوبر وإن هو فخور بهم ويعطيهم حلبة صراع التنانين ويسميها أكاديمية تدريب التنانين. ويخرج التنانين من الأقفاص وفطر يغضب جدا وبيقول إنه هينتقم من التنانين. ورزين بيقول لحزوقة إن كل ما عليكم هو تدريب التنانين. وحزوقة بيقول لا مشكلة طالما هو معي، يقصد أبو سن والفريق أيضا. ثم ننتقل لرسمة حزوقة للتنانين وبيقول إن التنانين لا تغير ما هي عليه، ولكن من يريد التنانين مخلوقات قوية ورائعة، ومهما تطلب الأمر سوف أتعلم كل ما يمكن تعلمه عنهم. ألا تتفقون معي؟ وأثناء كلامه بيظهر كل شيء كان يقوله الفريق عن تنانينهم وماذا يفعلون معهم، مثل أن أستر تعتدت كل يوم وتستيقظ على وجه زوبعة وهكذا. وبتنتهي الحلقة على أفضل مشهدين ونظرة رزين لحزوقة بفخر. وأيضا الفريق يعلق شعار أكاديمية بيرك لتدريب التنانين وبيكون عبارة عن شعار غضب الليل، وحزوقة وأبو سن بيطيروا حول القرية. حلقة رائعة وبسيطة، ويعجبني أنهم بدأوا المسلسل بالمشاكل التي تسببها التنانين لأن هذا واقعي. الحياة لن تكون جيدة على طول مع التنانين، فعرض المشاكل وأيضا كيف تتغلب عليها. وعجبني أكثر شيء مقولة فطر، التنين يجب أن يتصرف كتنين، هذه فطرتها، لأن هذا منطقي. والرسم والتحريك بسيط جدا. بالنسبة للكرتون من 2011 فهو ليس به معارك وقتالات زي الانمي ولا حتى كرتونات الاكشن، لكن كرتون رائع. الفكرة بسيطة، الجزء نوعا ما كان اقل من جودة الفيلم لكن ده طبيعي. بالنسبة لي الحلقة الاولى كل حاجة فيها كويسة، التحريك كان كويس، ما اعتقدش ان فيه غلطات كتير، فبالنسبة لي هذه الحلقة دي 9 من 10. وزي ما قلت لكم اكتر حاجة عجبتني فيها ان هم ابتدوا بالمشكلة مش بقصة مثلا تنين جديد وهكذا، لا، هو ايه اللي هيحصل بعد ما انت تتصالح مع التنين، الحياة مش هتكون وردية. المهم ده كان رأيي وده كان ملخص الحلقة الاولى من تنين فرسان قرية بيرك. قول لي انت رأيك في التعليقات، وقول لي انت عايز فيديوهات ايه تاني وملخصات لكرتونات ايه تاني. هنكمل ان شاء الله في السلسلة دي وكمان في بنتين كلاسيك، واحتمال ندخل مسلسل جديد. المهم ما تنساش بقى لايك وشير وسبسكرايب وتابعنا على باقي المنصات، وسلام.